السلام عليكم. اليوم عندنا شيء اسمه Yes Day. مستعدين حق ال Yes Day؟ ايه. شنو اول شيء بنسويه؟ اول شيء احنا نروح ice skating. Ice skating؟ هاي كان من اقتراح مندي. Are you excited؟ وينك ما تبين؟ Are you excited؟ Super excited؟ يلا. Like, comment and Subscribe. Subscribe. 32. انت كم size ك يوسفو؟ ما اعرف size ك. كم size ك؟ 27. ترى ما شفت شيء. ما شفت شيء. ايه ثقيل. انا صراحة مستغرب على روحي، اي دقيقة بطيح. انا لابس ثوب وحجمي مستانس، ما اعرف شلون اوقف. بدعمكم بدعمكم، ما لا تدعموني. شاطر احمدي، لا تطيح علي، لا تطيح، يطيحني وياه احمدي. امش لي الحين، امش حق امش لي هناك. ايه انا يمك، انا يمك، انا يمك، هدني ومش. Oops. ما عليه، شفت انه ما يعور. بارد. اخر مرة بروح ice skating. ليش؟ وايد اول. ما يعور، انطر شوي وبيصير okay. كم تقيم ال ice skating؟ وايد حلو. وايد حلو، out of 10؟ 10. يوسف؟ 10. انت ما توك تبي تطلع من ال ice skating. اي بس. بس 10 لما احمد يدزك 10. شوف قدامك. احمد صالح داخل، ولكن حارس المرمى برافو الشيخ عبد الحليم، يا لهوي! Oops. ولا الحين عرفت يخلونه مني. الحين عرفت ليش يخلونه مني؟ احمد يختار ice skating rank from 1 to 10. 10. 10. يوسف، ice skating؟ 6 out of 10. 6 out of 10. يوسف ما استانس. زين، دورك الحين، شنو تبي تسوي؟ شنو ال activity مالك؟ نروح movie. نروح movie؟ زين، لازم نروح اول شيء نشوف شنو عندهم في السينما، اذا في شيء appropriate ولا لا، وبعدين بنوديهم. شيكنا الافلام اللي في السينما، ما كان في شيء يعني يناسب الوضع. الحين رايحين City Centre لانه ما كان في شيء، واعتقد يبون يسوون shopping شوي، صح؟ ما تبون تلعبون؟ احنا نشوف. اذا شنو قررتوا تسوون؟ ها؟ شنو قررتوا؟ Blast. شنو Blast؟ ترامبولين؟ ايه. Okay. قايل لهم انه يصير يسوون shopping. الصراحة قاعد يخرعوني على الاشياء، اللي يبي Switch 2 واللي يبي PC واللي يبون هاي ال figurines اللي بالواحد مال كم من الف. ما في الاشياء ابدا. لا، هاي ب 54 okay، هاي ب 54 دينار okay. لا، التحت من هنا. 280. ايش فيك متوتر؟ ايش فيك متوتر؟ ايش عندك؟ ايش عندك؟ ايش فيك متوتر؟ An idiot sandwich. تعبت؟ ايه. صار وقت الاكل؟ شنو تبي؟ ابي سوشي. تبي؟ ابي رامن وسوشي. انت خلينا نروح هني، خلينا نشوف شو عندهم. وبعد ابي shrimp. ايه هاي okay، سوشي. Okay حماد، سوشي و حماد. لذيذ بترية، لذيذ لذيذ. إنه لذيذ ويؤكل بالملعقة. Hello. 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 انا ما اقدر. ما اقدر على حار spicy. اللي بعد؟ على هالمبدأ وهالأساس، توتا سوشي توتا سوشي توتا سوشي توتا سوشي توتا سوشي، ما يخليني أبد هزو. شنو خليت يوسف؟ شو اسمه Passion. Passion fruit، انت؟ كندا و coffee and كندا. وخليت Coffee. Coffee. انا ما ادري ال coffee. انت baby. What's your favorite part of today؟ شنو اكثر شيء استانست؟ Ice skating. وانت؟ هاي الحين هاي. Time out؟ ايه. اكل يعني؟ لا، مو الاكل. Shopping؟ ايه، ال shopping. شنو احسن part عندك؟ ال shopping. زين، overall اليوم out of 10؟ اكيد انت. 100. اوه، اقول لهم bye، سوي لهم bye. Bye. قول لهم like، share، comment. Like، share، comment. وقول شنو؟ Subscribe.